مستحيل يتزوج، واخا طلقنا خاصو يرجع لي انا. اهلا بكم في قصه جديده، غير هو ما تنساونيش من اللايك والتعاليق، واللي ما تابوناش معايا هذه هي الوقيته، وما ينساش تفعيل الجرس باش يوصلوا كل جديد ونوليو اسره كبيره. وبسم الله نبتدئ. انا غيتا، عندي 28 عام في عمري، الوحيده عند والديا. بابا بروفيسور في جراحه الدماغ، وماما طبيبه ديال العينين. هادشي علاش يمكن درت طب حتى انا، ربما درتو بالوراثه، ربما ما بغيتش نكون اقل قيمه من والديا. انا مع انني الوحيده في هاد العائله كنت مفشه بزاف، واي حاجه بغيتها خاصني نديرها، واي حاجه ما يمكنش شي واحد يوصل لها انا خصها تكون ملك بين ايديا. هاد الطبع هذا يمكن ماما اللي غرساتو فيا، اما بابا كان صعيب معايا وكان باغي يربيني تربيه صارمه. وداكشي علاش في الدراسه ديالي ما اكتسبتش بزاف ديال الاصدقاء، كانوا الصديقات ديالي والاصدقاء ديالي كلهم من الطبقه الراقيه، وحتى هما كنت تنتحكم فيهم كما بغيت، اللي عجبني تنهضر معاه واللي ما عجبنيش ما تندورش بساحته. كنا تنسافروا كاملين وتنديروا رحلات خارج البلاد، كنا تنفوجوا على راسنا شويه، لان الدراسه ديال الميدسين دراسه متعبه بزاف. كان بابا ديما تيسولني على الاصدقاء ديالي، كي دايرين في الدراسه، واش مزيانين، واش بخير. كنت تنقول له الحمد لله، حنا هاد الكليكه ديالنا كاملين كنا متفوقين في القرايه. السنه الخامسه ديالي قريت عند بابا، وكان مهتم بزاف بالناس اللي باغيين يديروا الاختصاص ديال جراحه الدماغ، ومن بينهم واحد الولد كان ديما تيشكروا ليا وتيقول لي هاد الولد عنده مستقبل كبير. وانا بقوه ما كان تيشكروا لي بابا جات فراسي انني حتى انا خصني ندير جراحه الدماغ، وحتى واحد ما غيحيدها ليا. راكم عارفيني الحاجه اللي تتكون صعيبه وتيكونوا الناس تيشوفوا فيها وباغيينها، انا تنبغي ناخذها باي شكل. صراحه بابا كان معجب بهذا الولد، تيقول لي تيفكرني في راسي. كان من بعد القرايه تيمشي وتيتطوع وتيحضر معاهم في عمليات وتيساعد المرضى. مهم كان انسان بزاف تيخدم. المهم مشيت عند كليكه ديالي وعند صحاباتي وانا نسولهم، قلت لهم واش تعرفوا هذا الولد بالمناسبه كان سميتو محسن. عرفتي لقيت صحاباتي كلهم تيعرفوه وكلهم معجبات به، ويا ريت شي وحده تهضر معاه. بقيت تنقول بزاف هادشي، شكون هذا؟ بابا غيحماق عليه، البنات تيحماقوا عليه، شمالو اش تيدير؟ وهي طيح في راسي، هذا اللي تيحماقوا عليه كلشي انا اللي خصني نكون معاه. المهم بقيت تنتقرب منه وتعرفت عليه، وحيت عرفني انا بنت البروفيسور ديالو عرفتي كان تيحترمني بزاف. ما عرفتش واش هذاك حب ولا احترام. المهم بقينا مع بعضياتنا مده طويله. واحد النهار بقينا تنهضروا حتى لحقنا للزواج، وحيت قلتها لبابا ما عارضش، واخا هو من طبقه ضعيفه وفقيره. غير هو قال لي دابا تعرفوا على بعضياتكم اكثر، ومن بعد ملي تنجحوا في الاختصاص ديك الساعه غتولي الخطوبه ديالكم رسميه. فعلا دوزنا الاختصاص، هو نجح وانا ما نجحتش. عرفت وبقى فيا الحال بزاف، ما رضيتش قدامه وقدام ماما وقدام بابا والعائله. عرفت وبغيت نموت، ولكني هاد النجاح ديالو زاد شبتني به اكثر، حيت نتوما عارفيني الحاجه اللي تتكون باينه وظاهره وواعره تنبغيها لراسي، وانا بغيتو ليا وما غيحيدوا ليا حتى واحد. وفي نفس العام تزوجنا. بابا مسكين بغى يعطينا الدار باش يساعدنا، ولكن هو ما بغاش، عرفتي عنده النفس. قال له انايا هادشي اللي تنشد غني نحاول نكري بيه وغنسكنوا على قدنا، ونقطه نقطه تيحمل الواد. وهادشي زاد كبروا في عينين بابا. كانوا صحاباتي تيقولوا لي، غيتا ديتي احسن ولد في الكليه،
الاحترام والادب والزين والتفوق في الدراسه والاختصاص الواعر. وكنت انا تنضحك معاهم وتنقول لهم غيتا ما تتواضعش وما تتنازلش وما تتاخدش اللي كان. المهم عشنا مع بعضنا عام. انا بقيت جالسه في الدار داك العام تنقول نرتاح شويه، والعام الجاي عاد ندوز الاختصاص، وهو كان تيدير الاختصاص في داك العام. صراحه كان معذب معايا لان افكاري كانت ما تتعجبوش، وكنت عنيده بزاف، وكنت تندير اللي بغيت. الا قال لي هو ابيض انا تنقول كحل، والا قال لي كحل تنقول له ابيض. هادشي ما كانش عاجبو بالمره. وحتى العلاقه ديالي معاه ما كانتش شي علاقه ديال حب كبيره، لا من طرفه ولا من طرفي. انا بحال شي حاجه كانت كبيره قدام عينيا وشديتها وبرت. وداك العام اللي بقيت انا جالسه في الدار عرفتي دوزتو كله غير حاضيه. فين غادي فين جاي، مع من هضرتي مع من تكلمتي، شكون اللي دار معاك لاكارد اليوم، شكون اللي كان معاك اليوم. عرفتي محنتو مزيان. الغيره ديال بصح ولا تيجي تيعاود لي كل شيء بلا ما نبقى انا نسولو. تيقول لي شوف يا غيتا خاصكي تنوضي تقراي باش ما تبقايش حاضياني غير انا، راه العام ضيعتيه غير هكاك. كان مسكين مستحملني، ما عرفتوش واش حيت تيبغيني اولا حيت تيحترم بابا اولا حيت هو اخلاقه عاليه اولا حيت تورط في هاد التزويجه. المهم كان تيتعامل معايا زوين، ومره هكا ومره هكا، ولكني انا طبعي صراحه ما يستحملو حتى واحد. واحد الليله كانت عنده لاكارد، ايوا تعشينا وضحكنا وهضرنا ومشى. انا بقيت سهرانه، هو يجيني واحد الميساج. ملي فتحت الواتساب لقيت الصوره ديالو هو واحد البنت ما كنتش تنحملها، جالسين واحد الجلسه ما عجباتنيش. عرفتو ما نعستش الليل كامل حتى جا في الصباح. غير دخل ووريتو التصويره، قلت له شكون هادي واش تدير معاها وعلاش. عيا مسكين ما يفهمني، قال لي انت راكي بنت الميدان وعارفه بان هادشي تيوقع وعادي جالس انا والكوليك ديالي. قلت له والو، دابا غنمشي لدار بابا واليوم غنطلق. والعينات ديالي هزيت حوايجي ومشيت لعند بابا. هو فعلا ما قلت لهم والو، ولاني باينه انني مخاصمه معاه خصيمه كبيره. بقيت 3 ايام في الدار ديال بابا، هو يجي لعندي. ملي جا لعندي قلت له سير في حالك، ما بقيتش بغيت نبقى معاك، غنتفارقوا. هو يتدخل بابا قال لي ياك لاباس مالكم عام هادي وانتم عايشين بخير، اش كاين. قلت له شتي يا بابا هاد السيد هذا ماشي راجل. هو يقول له بابا ياك لاباس. قال له عمي انا فعلا ماشي راجل اللي تزوجت بغيتها بالاراده ديالها هي، ماشي راجل حيت غيتا تتحكم فيا باش ما بغات وباش ما قال ليها راسها، ماشي راجل حيت غيتا تتخلعني بيك انت، ماشي راجل حيت غيتا دايره اللي بغات وانا خاصني نقول ليها حاضر. ودابا انا عاد غنولي راجل. ومشى وخلانا واقفين، وفعلا تفارقنا وطلقنا. وهنا فين كان المشكل. عرفتوا اخوتي ملي طلقني حسيت براسي ضعت، حسيت براسي بغيت نحماق، حسيت براسي شي حاجه كانت عندي وتحيدت لي من يديا. وحيت انا ما ترضاش تزوجت في نفس العام، تزوجت غير باش نفقسو. ولكن اخوتي انا اللي تفقست وانا اللي ضعت. تنشوفو قدامي نهار على نهار تيطلع وانا نهار على نهار تنكسر. ما درت لا اختصاص، ما كملت لا قرايتي، ما درت حتى حاجه. عرفتو دمرت. عيا بابا ما يوقف فيا والو. الولد اللي تزوجت بيه خرجت عليه حتى هو لانني عيشته في الكآبه وضيعت له حياته معايا. وليت حياتي تتبان لي ظلام، وعرفت بان محسن هو اللي كان منور ليا حياتي. ضيعته من بينات يديا. كيفاش غندير نرجعو؟ كيفاش غندير عباد الله؟ حياتي تدمرات من بعده. جاتني الخبر بانه غيتزوج.
حيت عندي صحاباتي معاه قالوا لي غيتزوج واحد البنت حتى هي طبيبه، كانت معانا في نفس الدفعه. هذيك البنت انا صراحه كنت نحتقرها بزاف، ولاني هو اختارها. تخيلوا اخوتي، نهار العرس ديالو خرجت في الليل، هزيت طوموبيلتي ومشيت للقاعه اللي داير فيها العرس، وبقيت تنتسنى حتى بقى بوحدو في واحد البيت. ودخلت لعندو، عرفتي خلعتو، عنقتو، قلت له محسن ما تخلاش عليا، محسن لا تخليتي عليا غادي نموت، غادي ندير شي حاجه في راسي. عرفتي هو بقيت فيه ومسح ليا الدموع ديالي وقال لي شوفي يا غيتا، ما تفاهمناش، خلي كل واحد يمشي في طريقه. قلت له ابدا، اما انت اما نموت. تخيلوا اخوتي، قال لي غيتا الناس تيتسناوني والعروسه ديالي تتسناني، وسيري انتي راكي براجلك، هادشي اللي تديري ماشي معقول، ولو انني نرجع ليك مستحيل نغفر لك هاد الخيانه اللي درتي لراجلك، كيما درتي ليه تقدري ديري ليا حتى انا في واحد اليوم من الايام. ومشى وخلاني. عرفتو اخوتي، جيت في الطريق ما تنشوفش قدامي بالدموع، تعذبت بزاف، طلبت من راجلي الطلاق وصارحته بكل شيء، وولا تيحتقرني حتى هو، وانا باقا معلقه ما بين محسن وما بين راجلي. اما بابا ففقد الامل فيا، كان باغي يشوف فيا الانسانه اللي وصلات، كان باغي يشوف فيا محسن، كان باغي يشوف فيا الانسانه اللي غتهز المشعل ديالو غتزيد القدام. الساعه بالغيره ديالي وبالافكار ديالي والعناد ديالي وحب التملك، لقيت راسي في الاخر ما مالكه حتى حاجه، كل شي ضاع من بينات يديا، حتى من حياتي. بعد ما طلقني راجلي الثاني انا ضايعه دابا، بغيت نعاود نوقف على رجليا ونبدا حياه جديده وافكار جديده، ولكن الصوره ديال محسن جات قدامي، حبساتني، ما خلاتنيش نزيد القدام، دايره ليا حاجز بيني وبين المستقبل ديالي والحياه ديالي. تنتمنىكم تفيدوني وتنصحوني وتعطيوني الاراء ديالكم. وهنا تكملت قصتنا، قصه غيتا العنيده وفين وصلها عنادها. ما تنساوهاش من ارائكم وتعليقاتكم مهمه بالنسبه ليها. اما انا ما تنساونيش من الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد، ودمتم سالمين.